معي، خلينا نسمع قصيده ما دام ان الليله في هالجامعه الحلوه وما دام انك بعيد عن الغزل. يقول يا صاحبي مالك ومال الهواجيس، استغفر الله واطلب الله وخافه، كثرة هواجيسك تراها من ابليس وابليس ما خلى المشاكل خلافه. اطلع مطاليع الحرارة القرانيس وخلى الضعافة عند راحة الضعافة، واقرب من الله بالدعاء ولا حاسيس ينصفك والله عادل انا بانتصافه، الايام متعة والليالي معابيس ومراحل اجل الله ما هو حسافه، تدري من الفليس لو قيل الفليس من كب دين الله وبان انحراف. انصحك وانا في ضميري مقابيس وذنوبي اكثر من نبات الصافه، ولاني برهباني ولاني بقسيس، لكن هوى نفسي على نفسي افه، سجله هبه هبوبه النسانيس وتوق وحلي حلاوه الكنافه، اقول ربي رحمته ما لها قيس واصعب من الذنب العظيم اقترافه، ونحدني وقتي من الريس للريس، اسجد سجود اللي خشع لاعترافه، وبيع لي جليس لحسابه جليس لين احصل من يجمله وقافه، وسج رجلي في الفياضه المراميس، القاع فرشه والسحايب الحافه، خير لي من جو لندن وباريس، وخير من بحر الخليج وضفافه، وخوه رجالهم في المواقف فواعيس، خوه نقع ما هي بخوه كسافه، النار تشعل والدلال المراويس، وسوالف ما هي سواليف تافه، ومن لا يخاوي كاسبين النواميس يحط بينه والنشامه مسافه، وحتى ايش لو تزعل علي الهدريس اقولها ولا علي كلام. الله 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 الله